عامل كده في المسابقه دي. ها الثاني بيبقى صغير لنا المنهج اللي بتشتغل عليه. هتقولي عشان نعمل كده. لو زيادة هناك نحطه هنا ونخلص ولا مش لسه؟ ما فيش زي اللي انت عاوزاه نضيفه هنا. هو ده كله صور على فكرة، هتلاقي نص صور. مش كده؟ نقلل الصور دي شوية.